شيرو شيرو، فصل النت بس، لا اكثر ولا اقل. ايوبي بركه. وصل النت عليا. وين وصلنا احنا تريس؟ حنعطيكم الصحيح، انا قبل ما نمشي نرقد، نرقد بكري ونوض بكري، السارجو متغير البرا. وين وصلت؟ وين وصلت؟ اعطيني الصحيح، وين وصلت؟ المهم خلونا نكمل الموضوع. مستنبط عاطفة الناس على اساس انا الشخص النظيف اللطيف ومنسبش وكذا، وانت كذاب جاي بالسبة بطريقة تانية، بطريقة وسخة اوسخ من الوساخة، اللي هي انك انت تتكلم على سراج. سراج يجبد في يسب في الامهات ويجبد في الاعراض. اقسم بايات الرحمن انا ما جبدت عرض انسان كما جبد لي عرضي. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية، اليوم ال track اللي منزله تجبد في عرضي يعني انا بطريقة لبقه على اساس ما فيش ولا سبه. ال track الجاي اللي بنقلب لك فيه حياتك، اللي بنخليك فيه تتمنى انك انت تموت برصاصه الرحمة، ها حيكون track نظيف زي الكلاب اللي يشجعوا فيك، ما على اساس نغنوا في راب احنا وراب نظيف. تو نوريهولك الراب نظيف شن شكله، وتو نوريك حقارتك ومهزلتك انت والجرابيع اللي مقعمز انت وياهم، تكتب انت وياهم قداشني ما قوي وقداشني ما فخم. الزح تصدق ما نصحابش روحي اني انا متعبكم كلكم للدرجة هذه، وما نصحابش منطقة الشرقية حبيبتي ونحبها وناسي واحبابي وعمامي، لكن ما نصحابش يكونوا قصدي في مواضيع معنصره بالطريقة هذه توصل للمرحلة هذه، للدرجة هذه الحقد والخبث في قلوبكم. الزح انا مبشركم يا تريس زي ما بشرتكم المرة اللي فاتت، جمهوري وحبايبي ثقتهم فيا اكبر من ثقتك انت في نفسك. احنا نعرفوها الثقة اللي انت زرعها في نفسك هذيك المتوها. انا ثقتي وثقه الناس فيا انا اكبر من اللي انت تتصوره في حياتك كلها. زي ما جبت لي عرضي في ال track هذا، مستحيل حنمسح بكرامة ارضك وعرضك وحياتك ودنيتك كلها. والله والله يا عيسى عمري ما حطيتك في راسي 10 سنين نايكك تحت القدمه متاع رجلي، نعفس عليك انت والكلاب اللي في جنبك كلهم، فهمتني؟ نبيكم كلكم انا قبل مع بعضكم. انت اصلا ما تدير شيء تافه وضعيف، وانا مانيش مستعد كل track ينزل عليا باش نثبت قوتي ووجودي للناس. الناس تعرفني انا شكون، وتعرف اسمي، وتعرفني في الموسيقى وغير الموسيقى انا شنو. لكن والله على قد ما خشوا لي الناس تحلف فيك بالثلاثة هادو زي ما تحلفتك في الاولاد، قالوا لي رد بالك سيرجو. انا شنو قلت لهم؟ قلت لهم انتم اللي رد بالكم واحد يوقف في طريقي. سامحيني الدولة الليبية، I'm so sorry، اللي اتفقت فيه معاكم امس ولامس خلوه لي بعد ال track اللي بيجي. هذه رقم واحد. رقم اثنين، اصحابي وناسي واصحابه هو وكذا، رد بالكم واحد يتصل بيا. والشماريش، الشماريش الحلوين والفنانين والارتيستوات اللي لما درت عليك track انا ردمتك طلعوا كلهم يتكلموا كيف وراء احنا نغنوا في راب، انا ما نغنوش في طرب. دي تحكوا لي على السبره. انا ما جبتلاش عرضه وما جبتلاش شرفه في ال track، اسمعوه مليح. قلت لها ما بعدها مامتك ومريتك قداش صابرين عليك، وقلت لها بعد 3 سنين انت بامبي باش جبت لنا فطومه منك انت، ما تكلمتش على ملايكة، لكن انت وصلت في عرضي يا ولد الحرام. واذا كان في رجال تفهم يفهموا الكلام هذا، سواء من دولة سواء من ناس. انا ما يلومني حد، ما يلومني حتى مخلوق. تعرف نقول لك على حاجة، انا مسافر بعد غدوه باهي، لكن وراس مامتي ماني مسافر لين نتم لك موضوع، مش باش المفروض اني انا ننزله، لكن انا حنبدا فيه. لا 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 مانيش راقد لك يا شبروش، والله يقسم بالله وجعتني قبل ما نبدا في الموضوع متاعي. تصدق انك وجعتني الايام اللي فاتوا، لكن انتم كلاب قلوب سود، ما كومش رجال، عنصريين اوسخ من خلق ربي. الشكل اللي زيك والشكالات اللي معاك واللي شادين بيرو ورقة معاك باش يكتبوا لك. تصدق انا ما حكيتش للناس حتى عشان كان صاير لي لما نزلت انت track عليا، وال track الاول نتاع بصمة لما نزل انا وين كنت وما نزلتاش انا، وانا امتى طلعت وامتى خدت تليفوناتي قبل ما ننزل عليك ال track بيوم، كتبت وسجلت وصورت جماعة استوديوهات اصحابي الناس حاضرة معي كلها موجودة. فهمت؟ جايك يا شمروش، جايك بعيار. اللي بيوقف يقول لي سراج انت غلط يبدا ولد حرام صرف حتى هو، وما نعرف حتى حد في اللي بيوقفوا عليا في الجديد. فتحت باب على روحك هكذا بيك تحطها حلقة في ودانك، تحكي على الخراسات وزمالت وتكذب على الناس. يا راجل جاي تتفتفت وسب في الأمهات، وانتم ما تعقبوا ما تقولوا لي في الواحد تستمطوا وتديروا في الوجه البريء. تنالي ندير فيه قدام ربي، ندير فيه قدام العبد. انتم جبنات تخافوا من العبد وما تخافوش من ربي، وانت أولهم. اللي يلعب ما ينغرش، والنغار ما يلعبش، والكذاب ما يصدقش، والمحتاج ما يطلبش، واللي حرام ما يسمنش غير الحرايمي ما يفهمش. وين ارقام الساعة finish، وانت ارقام ساعتك finish وتم وقتك يا شمروش. ومش تفتفيت بتاع بايصات في اللايفات زيكم انا 24 ساعة. لا لا، فعلوا قول. سلم لي عليهم يا شماريش، اللي الداخل واللي البرا، اللي عندك الداخل تحت السقف متاعك واللي برا السقف متاعك، واللي قعمز واللي كتب كل حرف معك. عندي بالاسم انا مش باش نفاجئكم في ال live، حنفاجئكم في ال track، ومش انا حنسميه ال track، يمكن باش توجعكم شوي. حيسموه الناس اللي يحبوك ويحبوني، اللي مدايرين روحهم يحبوك. ما يحبك حد انت غير ما متاعك، ما يحبك حد، حتى اللي عندك تحشي فيه على الاكره. نعرفوهم اللي في الجهة الثانية بياعين كلام وبياعين هوا، وخاش لك في موضوع كبير بدون ولا سبه، زي ما درت انت بالضبط يا ولد الحرام. هذه ليك ولأهل بيتك. نوارة يا شمروش، تنوريك انا اللي سب في الامهات وتكذبوا عليها 24 ساعة باش تستقطبوا عاطفة الناس وتديروا روحكم انتم القوا وكذا. يعني جايك بالصحيح يا شمروش، والتالي مالا ظهرك.